البنات هنا ساليت هذا البانكيك ديالي. المهم هنا درت العنب، خليته هكا، قلت الا ما كلاوهش يعني ما يضيعش، حيت يعني في ال parc ماشي في الدار، باش نحيد له هاد سميتو. بصراحة كيعجبني يبقى المنظر ديالو بهاد سميتو ديالو. درت الليمون هنايا، حتى الليمون كيجي مع هاد les pancakes زوين. دابا غادي ندير لهم العسل. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. المهم انا كنت ناوية ندير ناكل هنايا في جي احمد، حيت كيبغي كاسكروط. ايوا اتصلت بيا صاحبتي، اش كديري؟ قلت لها راه يلاه كندير البانكيك احمد ونخرج نمشي عنده، راه كيلعب الكره. قلت لي صافي انا جاية انا جاية. المهم وغادي نزيد هذا. اليوم واحد الصهد البنات، تقولي يلاه بدا الصيف. المهم انا هادو كيعجبوني في الصراحة بالشكلاط، كيجيو زوين، ما عنديش شكلاط. المهم حتى العسل زوين، كلشي زوين بصح غير الصحة والسلامة. مع هاد العسل منكه بالقرفه، دابا ما نقولكمش الرائحة الزكية كي جات، ما شاء الله ما شاء الله. المهم بركة، I think بركة بركة بركة. ها انتم كي جاكم الطبق اليومي. ما عرفتش علاش كاع الامهات غير كتجي المدرسة كنحداقو، كيمشي منك العكز، كيمشي منك كلشي، كل نهار خصك ديري شي حاجة. والله الا يلا قولوا لي واش نتوما بحالي ملي كيدخلوا ولادكم المدرسة كيجي ما تقولوش راه كنفكروا فيهم نبغيو زعما نديروا لهم، لا نهار في الصيف ما كنديروش داكشي يوميا، غير سبحان الله الواحد كيرتاح اكثر. المهم حيت كنلقاو شوية د الفراغ وداكشي فاش كيمشيو للمدرسة كنديرو، واخا اليوم راه عطله، ولكن المهم وليدات خصهم راه في السيمانة ناكلو داكشي مجموعين ونفرحوا وداكشي. يلا قولوا لي واش نتوما كتجيكم الحداقه في هذا في الدخول المدرسي، واخا تكون المراة خدامه سبحان الله كتجي هذيك الحداقه دير توجد à part زعما هذا ال lunch box وداكشي. يلا عطيوني ارائكم لتحت في الفيديو. بنات بغيت نقول لكم نسيت ما وريتكم هذا، بغيت نهز ونمشي ما وريتكم اللمسات الاخيرة شوية هكا. واخا انا في الصراحة ندير غير جهة وحده، حيت احمد ما كيبغيش هادشي، يا لوز يا كركاع يا ما كيبغيهش. فاش نكون مثلا يكون زعما هادشي pancake، ال crêpe، بغرير، اي حاجة ما يبغيش يكون فيها هاد les nuts هذا. المهم ندير غير جهة وحده لينا، وهذيك الجهة اللي بغاو الدراري ياكلوها صافي. المهم ما كنتش ناوية، درت غير هادشي ونوريكم مفاجاة. هانتوما مفاجاة، هاد الجوج تحرقوا لي. المهم حتى نتوما كتحرق لكم شي حاجة ولا بحال اليوتيوب كيجي داكشي كلشي perfect؟ سبحان الله. لا فاش كتكوني كتصوري في اليوتيوب كتكوني حاضيه، ماشي بحال تكوني غير راسك وداكشي بالزربه وهادي. المهم ضروري شي وحده ولا جوج تحرقوا. المهم هادو تحرقوا وهادو جاو زوينين، ماشي مشكل. الكواليس، انا خرجت البانكيك ديالي وخرجت. شوف الجو الزوين، يلاه مشات دابا الشمس، كانت واحد الشمس حارة حارة حارة، شو غير لويت عليا الزيف وخرجت. المهم بحال اللي تقول الجرده ديال الدار عندي. غنوريكم فين هي هادي والجرده ديالي هي هادي فين كنجلسو. شتي هادي كلها بعد ما كنجلس هنا تحت هاد الشجر، هاد البلاصة هادي كلها. داكشي علاش كنسميها الجرده ديال الدار، حيت هزه البراد بيد تخسرات لي الدرة، التليفون ما قابطاش مزيان. ايوا المهم في سبيل الخرجات ما بقى والو. ايوا هادشي هاي داكشي علاش سبيل الخروج وسبيل كلشي ماشي مشكل، هانيه. جو ديال الصيف، واحد الجو غزال غزال. جيت نطلع على احمد وراجعه نكب اتاي ونشربوا اتاي في الهواء الطلق. يا سلام. هانتوما البنات، غنبدا نكب اتاي بالنعناع. هانتوما الصداع، ما حاش واش تسمعوني، المهم ماشي مشكل. كيعجبني نكب اتاي مع الناموس، المهم ماشي مشكل. ما يصلحش نشربوه هنا. شوفوا الرغوه، ما شاء الله داتاي. اجي قرب على المصور هنا وريهم. مصور، عندك الرغوه ديال اتاي. هانتوما شوفوا، ما شاء الله. وهنا البانكيك، هنايا الكريب، ما شاء الله غزال. والبغرير يا اختي، شوفي البغرير، ما شاء الله تبارك الله عليك. يلا البنات، حنايا غادي ناكلو ونشربو ونستمتعوا بهذا الجو غزال. واحد الجو ما شديتكم فيه، سبحان الله. الصباح كان الشمس الشمس الشمس، مشات الشمس، جا واحد الجو بحال يلاه بدا الصيف. حنا راه اليوم 1/9. يلا فاق من القلب الصيف. يلا خليكم مع الفيديو، مع السلامه. تجرى علينا الباعوض وحنايا نجيو عند صاحبتي. شوف جا لدارها، جبنا الباقي. ايوا درت لنا شاي بلبن، ما شاء الله باين غزال وريحته ما شاء الله. البنات، بغيت نوريكم هادو الكريب عامرين هذا بالكرموس والشوكولات، غزالين غزالين، واللوز كيحمقوا. سي المذاق ديالهم تاكلي وحده كما كنقولوا تعاوديش. غزالين، الله الله يعطيك الصحه، فنين. كفكرة اللي بغى ينوع يدير في هذا، يدير الكرموس، ولكن يكون شريحة زوينة طايبه وزوينه، مش ديك القاصحه ماشي شي واحد تحيد له شي سنه. واحد النهار انا كرموس هي اللي اسباب في السنة ديالي. رطبتيها. جا اللوز، الشوكولاته، جات غزاله والله الا فنه، ما شاء الله بنينه. يلا البنات، نخليكم مع هاد البسبوسه الجميلة غزاله. يا هناء، فطرت بها الصبح. حلوه. رائعه، بسبوسه الغزالة ونشربوا حنا شاي بلبن ديالنا ونخليكم مع هذا الفيديو. ما تنساونيش ب les likes، بالاشتراكات، وشكرا بزاف بزاف على هذا على التعليقات في الفيديو الاخيرين هذوك اللي شفتوا. شكرا لكم بزاف، وسمحوا لي اللي ما جاوبتهمش في هذاك الخاص، سمحوا لي حيت ما كتكملوش الفيديو، كنكون مجاوبه في الفيديو. يلا شكرا لكم ومرحبا بكم، مرحبا بالناس الجداد اللي اشتركوا، نهلا يخطيكم. يلا نشوفكم ان شاء الله في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. يلا مع السلامه.